السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول لاناليز فينونسيير. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا واحد ليكزيرسيس في البيلون فونكسيونيل، غادي نطبقوا فيه كاع دوك المفاهيم اللي كنا شفناهم في الفيديو من قبل. دونك كيف ما ديما جيبوا ورقه وستيلو، يلا نبداو على بركة الله. دونك هنا عندنا واحد البيلون كونطابل كما شفنا ديما بالنسبه باش نبداو الخدمه خاصنا ضروري يكون عندنا واحد البيلون كونطابل. عندنا لي زيليمون داكتيف، عندنا لو مونطون بروت، لو مونطون تاع لي زامورتيسمون لي بروفيزيون، عاد لو مونطون نيت. دونك كملاحظه بلي ديما بالنسبه للبيلون فونكسيونيل كتخدموا بالبروت، يعني بعد ما نديرو بهاد لي مونطون نيت صافي كنضربوا عليهم لي مونطون كنستعملوهم فقط في البيلون فينونسيير وحنا نشوفوهم من قبل. دونك حنا بما اننا خدامين فقط بالبيلون فونكسيونيل فبالتالي غادي نخدمو فقط بالمونطون بروت. دونك هنا عندنا لي زيمولاسيون ان نون فالور، فري بريليمينير، لي فار ا ريبارتي سور بليزيور اكزرسيس، هاد كاع لي زيليمون. عندنا البروت، لي امورتيسمون لي بروفيزيون، عاد في الباسيف عندنا كابيتال، لي ريزيرف ليغال، لو ريزولتا، الباسيف سيركيلون et la trésorerie passive. دونك بيلون كيف ما لي بيلون اللي لقيناه في الكونطابيلتي جينيرال. دونك كيف ما قلنا من قبل بلي خاصنا نديرو ضروري دي روكلاسمون اي دي روتريتمون. دونك اول حاجه كنبداو بها واللي ضروريه هما كنشوف لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي ما عندهم قيمه. اولا قلنا في الفيديو اللي قبل بلي لي فخي بريليمينير يتنقصوا، دونك غنقصوا الفخي بريليمينير وكذلك غادي نقصوا لي شارج بريباري ا بليزيور اكزرسيس. لي شارج هاد لي شارج هما داخلين في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، دونك هما ما عندهم حتى شي قيمه. دونك هادو بجوج غادي يتنقصوا، غادي نقصوهم باللي مونطون ديالهم بالنسبه للبروت. دونك لي فخي بريليمير غادي نقصوهم ب 3000 و لي شارج ا ريبارتي سور بليزيور اكزرسيس غنقصوهم ب 10000 درهم. دونك هادو هما لي زيليمون الاولين اللي خاص ضروري يتنقصوا. دونك فاش كنجيو هنا عندنا التيران كونستركسيون ماتيريال ترونسبور ما عندنا فيهم حتى مشكل. لي زومبلياسيون فينونسيير لي بري لي تيتر دونك هنا يجينا لي زومبلياسيون اون فالور، عندنا لي زيكار دو كونفرسيون. لي زيكار دو كونفرسيون بالنسبه لينا حنا محطوطين في ما داخلينش في الاكتيف سيركيلون، باقيين في الاكتيف ايموبيليزي. دونك لي زيكار دو كونفرسيون قلناهم سو سون دي بيرت بالنسبه لينا، دونك كنقصوهم بالمونطون اللي هنا عندنا مثلا هنا 4000، دونك غادي نقصوا 4000 من الاكتيف ايموبيليزي وكذلك من لي كابيتال بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. دونك غنشوفوا هذا الشيء باغ ديتاي. دونك عندنا لي زيكار دي كونفرسيون واخا ما يقول لك علاش حتى شي معلومه في التحت ضروري كنقصوا. دونك عندنا ثلاثه الحوايج كيتنقصوا واخا ما يقول لك عليهم حتى شي معلومه: لي فخي بريليمينير، لي شارج ا ريبارتي سور بليزيور اكزرسيس وكذلك لي زيكار دو كونفرسيون. عندنا بالنسبه لاكتيف سيركيلون لا مارشانديز، لي كليون، اوتر ديبيتور اي لا بنك. بالنسبه للتريزوري اكتيف ما عندنا حتى شي مشكل. بالنسبه للفينانسمون بيرمانون الكابيتال سوسيال كتبقى هي لي ريزيرف ما عطاونا حتى شي معلومات عليهم. دونك هنا ما غاديش تبدل حتى حاجه بالنسبه للباسيف، هادو كاملين دي مونطون تيبقاو هما. دونك نشوفوا شنو هما المعلومات اللي عطاونا. دونك هادشي كنديرو كامل قبل ما واخا يكونوا باقي ما عطاونا حتى شي معلومه. فاش كيعطيونا معلومات ضروري خاص نقراهم. L'entreprise a acheté le 1/1/2016 une machine par crédit bail. دونك هنا عندنا الكريدي باي. اش قلنا هو شنو هو الكريدي باي؟ هو ان لوايي دان ماتيريال. دونك بلاص ما نشريه كنكريه لواحد المده معينه، يعني القيمه ديالو 40000 درهم. لا دوغي دو كونطرا، دونك شحال اتفقنا بلي انا غادي نكريه 4 سنين. عاد عندنا لا فالور ريزيدويال اللي هي 8000. لا فالور ريزيدويال هي واحد المونطون اللي في آخر فاش نخلّص كاع لي تخيطات اللي عليا. مثلًا أنا قلت في 4 سنين وأنا غادي نبقى كاري هاديك الماشين باغ إكزومبل واحد لامبريمونط باغ إكزومبل. فاش غادي دوز هاديك 4 سنين عندي الحق أنني نشريه بواحد الثمن ناقص. دونك هاديك لا فالور ريزيدويال هي الثمن اللي كنشريه به مورا فاش كتسالي الكونطرا تاع الكرا. كنكريه لمدة 4 سنين، فاش كتسالي ديك الكونطرا 4 سنين عندي الحق أنني نشريه ب8000 درهم. دونك هادي هي لا فالور ريزيدويال. دونك هادو هما المعلومات اللي عليهم، وحنا غادي نشوفو كيفاش غنديرو لا كونطابيليزاسيون تاع الكريدي باي. Donc le travail à faire de établir le bilan fonctionnel ou calculer le fonds de roulement, le besoin de fonds de roulement ou la trésorerie nette. Ok. Donc ضروري قلنا كاينين des éléments à retraiter et à reclasser. اولا كنبداو les actifs fictifs اللي هما les frais préliminaires.
دونك à retrancher de l'actif immobilisé pardon كنقصوه من l'actif immobilisé بشحال القيمة ديالهم 30,000 درهم، وكذلك les capitaux propres باش يبقى عندنا l'équilibre. دونك كنقص من l'actif وكذلك من الpassif. تاني حاجة اللي داخلة في l'actif fictif هما les charges à répartir sur plusieurs exercices. هاد les charges هادو تا هما داخلين في l'actif fictif كنقصوهم. منين كنقصوهم؟ à retrancher de l'actif immobilisé كنقصوهم من حيت هما أصلًا هاد les charges كاينين في l'actif immobilisé، دونك غنقصهم من l'actif immobilisé بالمونطون ديالها اللي هما 10,000. عاد كذلك كنقصهم من les capitaux propres بنفس القيمة 10,000 باش يبقى عندي l'équilibre. كملاحظة ما ذكرناهاش في هاد في الأول، اش كنا قلنا في الفيديو اللي فات بلي كيكون عندنا مونطون بروت، لي زامورتيسمون لي بروفيزيون عاد المونطون نيت، في الاخر كيكون عندنا واحد المونطون لونسومبل دامورتيسمون اي لي بروفيزيون اللي القيمه ديالو هنا 65,000 درهم. دونك هاد لامورتيسمون لي بروفيزيون كيتزادوا في الكابيتو بروبر. الا عقلتو السبب اللي قلنا علاش كيتزادوا انه لي زامورتيسمون والبروفيزيون كتنقص لا فالور تاع واحد لي موبيليزاسيون مورا واحد المده كتنقص لا فالور ديالو زيرو. هادشي فقط كالكولمون، اما في لا رياليتي يعني في الحقيقه مورا فاش دوز هذيك 4 سنين باغ اكزومبل عندي الحق انني نعاود نبيع هذاك لي موبيليزاسيون، يعني كتبقى عنده واحد القيمه فقط كالكولمون كتساوي صفر مي ريالمون كان عندها واحد القيمه. دونك باغ اكزومبل هنا القيمه تاع هاد لي موبيليزاسيون كاملين هما 56,000 درهم، دونك هادي عندي الحق نعاود نبيعها ب 65,000 درهم. كاع هاد لي موبيليزاسيون عندي الحق انني نعاود نبيعهم، دونك هادي راه سي بينيفيس بالنسبه ليا. هذاك الشيء علاش بالنسبه لا توتال دامورتيسمون اي لي بروفيزيون ا روجوتي ديما كيتزادوا توتال دي كابيتو بروبر حيتاش ربحت فيهم سو سون دي بينيفيس بالنسبه ليا. اما بالنسبه لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف اللي كنا شفنا اللي هما سيتي بيرت بالنسبه ليا، دونك كنقصها من لاكتيف ايموبيليزي ها بشحال القيمه ديالها 40,000 درهم باردون. عاد الكابيتو بروبر كنقصها حتى هي من الكابيتو بروبر القيمه تاع 4,000 درهم. علاش هادي نقصتها من لاكتيف؟ حيتاش كانت محطوطة هاد لاكتيف ايموبيليزي في لاكتيف ايموبيليزي كما كتشوفوا هنا ليكار دو كونفيرسيون كانوا محطوطين في لاكتيف ايموبيليزي. كون كانوا محطوطين في لاكتيف سيركولون حيتاش كاينه ليكار دو كونفيرسيون بالنسبه لاكتيف سيركولون كنت غادي نقصها من لاكتيف سيركولون. دونك كنشوف هاد البوست هادي فين كاين وكنقصو من البلاصه ديالو. عاد اخيرا بالنسبه للكريدي باي كما قلنا في الفيديوهات اللي قبل او ناجوت كنزيدو الفالور اوريجين في لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدو لامورتيسمون في لي كابيتو بروبر وكنزيدو لا فينا في لي ديت ا لونغ تيرم. دونك هذه هي كيفاش كنديرو لا كونطابيليزاسيون تاع لو كريدي باي. دونك غادي يولي عندنا هاد البيلون فونكسيونيل لي ريتريتمون اي لي روكلاسيون بحال هكا. دونك اولا كنحسبو لي طوطو كونطابل كنمشيو لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي شاد من هنا حتى لي زيكار دو كونفيرسيون. دونك هاد لي مونطون هادو كاملين كنجمعهم 30,000 زائد 10,000 زائد كنجمع هادو كاع لي مونطون كنجمعهم كاملين وكنحطهم. دونك انا خرجت ليا 366,000. دونك غندير الحساب لا نكون غلطت في شي حاجه. دونك لاكتيف ايموبيليزي عطانا 366,000. كنمشيو لاكتيف سيركولون. لاكتيف سيركولون كيبدا من هنا بحال لا تريزوري باسيف ما كندخلوش لا تريزوري اكتيف باردون. دونك 80 زائد 70 زائد 27,000. دونك هادو هو لاكتيف سيركولون. دونك لاكتيف سيركولون خرجنا 177,000. وكنمشيو لا تريزوري اكتيف اللي هي بقاتنا لا بونك اللي القيمه تاعها 6000 درهم. دونك لا تريزوري اكتيف 6000 درهم. دابا بالنسبه كنمشيو للباسيف كنبداو اولا بلا كابيتو بروبر. قلنا بالنسبه لي فينانسون بيرمون كنقسموهم على جوج لي كابيتو بروبر اللي هما كتجمع لا كابيتال سوسيال اي لي ريزيرف اي لي ريزولطا نيت دو ليكزارسيس. دونك كتجمع هاد ثلاثه هادو بثلاثه فقط. دونك غتجمع لنا غير هادو بثلاثه حيتاش لي ديت دو فينانسمون رحنا دخلنا في لي ديت ا لونغ تيرم. دونك 250 زائد 20 زائد 45,000 غادي تعطينا 315,000. عاد كنمشيو لي ديت ا لونغ تيرم اللي هما بقاتنا فقط لي ديت فينانسمون اللي القيمه تاعهم 35,000 درهم. لي ديت ا لونغ تيرم 35,000 درهم. بالنسبه للباسيف سيركولون هو الباسيف سيركولون 70 زائد 30,000 درهم اللي هي 100,000 درهم. ولا تريزوري باسيف عندنا هنا 34,000 درهم. دونك هي
34,000 درهم. دونك هنا كنكونوا جمعنا لي total كونطابل المعطيات اللي تعطاونا في البيلون كونطابل ديالنا. دابا كنمشيو أول حاجة كنديرو لي غوكلاسمون لي غوتريتمون. عندنا لامورتيسمون اي لي بروفيزيون، اش قلنا هادو سو سون دي بينيفيس بالنسبة لينا كنزيدوهم في الكابيتال بروبر. كذلك عندنا لي فري بريليمينير اللي هما سو سون دي شارج بالنسبة لينا. دونك هادوك لي زاكتيف فيكتيف كتنقصوهم. أصلا لي فري تيكونوا في لاكتيف إيموبيليزي، دونك كنقصهم لاكتيف إيموبيليزي، وكذلك من الكابيتال بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. عندنا كذلك لي شارج répartis sur plusieurs exercices. Ce sont des actifs fictifs بالنسبة لينا، ce sont ديزيون ولا ce sont en non valeur ما عندهمش واحد القيمة، كنقصوهم من لاكتيف إيموبيليزي وكذلك لي كابيتال بروبر. بالنسبة لي كغا دي كونفيرسيون اكتيف سيت اون بيرت بالنسبة ليا، كنقصها من لاكتيف إيموبيليزي فقط حيناش عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون في لاكتيف إيموبيليزي وكذلك من لي كابيتال بروبر باش يبقى عندي ليكيليبر. وبالنسبة للكريدي باي اش قلنا كيفاش كنديرو لا كونطابيليزاسيون ديالو، كنزيدو لا فالور اوريجين في لاكتيف إيموبيليزي. دونك ها هي كنزيدو لا فالور اوريجين شحال شريتها، ها هي في لاكتيف إيموبيليزي ب40,000 درهم حيتاش تعطاتنا في المعطيات. ها هي لونتربريز اشتي ب40,000 درهم لا فالور اوريجين ديالها. دونك صافي هنا اش قلنا كيخصنا لامورتيسمون كنزيدوها في الكابيتال بروبر. كيفاش كنحسبوا لامورتيسمون؟ لامورتيسمون لا توتال دامورتيسمون هي شنو؟ هي لا فالور اوريجين ناقص لا فالور ريزيديال فوا لوطو فوا لا دوري. دونك هنا شحال عطاونا لا فالور اوريجين هي 40,000 درهم، لا فالور ريزيديال هي 8,000 درهم. دونك هادو الشيء كامل كان معطينا في المعطيات. ها هي 40,000 درهم لا فالور اوريجين ولا فالور ريزيديال هي 8,000 درهم. اوكي، عاد كنضربوه في لوطو. اشنو كيفاش كنحسب لوطو؟ هو واحد مقسوم على لا دوري، حيتاش هنا لا دوري عطاونا 4 سنين، دونك هي 1 على 4. هذا هو لوطو ديالنا. دونك لا فالور اوريجين 40,000 درهم ناقص 8,000 في 1 على 4 اللي هي 0.25 في جوج. منين جبنا هاد جوج؟ لا جوج هي لا دوري شحال هادي باش شرينا حنا هاد ليموبيليزاسيون. دونك حنا شرينا نهار واحد في شهر واحد 2016، وهاد البيلون هذا اللي بغينا نحسبو دابا تاع 31 في شهر 12 2017. دونك هاد ليموبيليزاسيون هذا ضرب عندنا 2016 كامل من 1/1/2016 حتى ل 31 شهر 12 2016. دونك هذا ها هو كامل عام كامل. دونك ها العام الأول زائد ضرب معنا العام الثاني من 1/1/2017 حتى ل 31 شهر 12 2017. دونك عامين. دونك العام الأول من 1/1/2016 حتى ل 31 شهر 12 2016، والعام الثاني من 1/1/2017 حتى لفين وصلنا دابا ل31/12/2017. دونك عامين. داكشي علاش ضربناه في جوج. دونك غتولي تكتب على هاد الشكل هذا لا فالور اوريجين ناقص لا فالور ريزيديال فوا لوطو اللي هو 1 على 4 واحد مقسوم على لا ديوغي فوا جوج، يعني عامين اللي ضرب معانا هاديك الماتيريال اللي حلناه. دونك فاش غنحسبوها تخرج لنا هي 16,000 درهم. دونك توتال دامورتيسمون بحال كيما قلنا في الأول لامورتيسمون لي بروفيزيون كيتزادو في الكابيتال بروبر. دونك هنا غادي نزيدو هاد لامورتيسمون هذا تاع كريدي باي ب 16,000 درهم في لي كابيتال بروبر. وفقط تيبقى لنا لافينا بكل بساطة هي لا فالور اوريجين ناقص لامورتيسمون. شحال لا فالور اوريجين قلنا حنا بشحال شريناه ب40,000 درهم، وشحال خرجنا لامورتيسمون هي 16,000 درهم. دونك 40 ناقص 16 غتخرج لنا 24,000 درهم. غادي نزيدوها في لي ديت ا لونغ تيرم باش يبقى عندنا ليكيليبر. دونك هنا تكون عندنا 40,000 درهم وهنا 40,000 درهم. دونك صافي وكنجمعوا هاد الشيء اللي عندنا كامل في لاكتيف ايموبيليزي كنشدو 366,000 كنقصوا منها 30 نقصوا منها 10 نقصوا منها 4,000 وكنزيدو 40,000 كتخرج لنا 362,000 درهم. في لاكتيف سيركيلون ما عندنا والو كنحطوها هي. كذلك في تريزوري اكتيف كنحطو نفس المونطون. بالنسبة لكابيتال بروبر 315,000 زائد 65,000 ناقص 30,000 ناقص 10,000 ناقص 4,000 زائد 16,000 كتخرج لكم 352,000 درهم. لي ديت ا لونغ تيرم غنحطوها هي غنزيدو عليها 24,000 درهم كتخرج لنا 59,000 درهم. باسيف سيركيلون غنحطو نفس المونطون 100,000 درهم. لا تريزوري باسيف 34,000 درهم. دونك عاودو الكالكول لا نكون غلط في شي حاجة. دونك فاش كنكون حسبت هاد الشي فصافي راني سالي الخدمة تقريبا. كيبقى ليا فقط أنني نحط لو بيلون فونكسيونيل واللي تيكون على هاد الشكل هذا كيما شفنا من قبل. كنحط لي زومبلوا ستابل اللي هما
لاكتيف ايموبيليزي 362,000 درهم. لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون اللي هو 177,000 درهم، 177,000 درهم. والتريزوري اكتيف اللي هي 6000 درهم، 6000 درهم. كيف ما كتشوفوا هنا ما عندناش لاكتيف سيركيلون اور ديكسبلواتاسيون، كاع هادوك لي كان اللي كنا في الفيديو اللي قبل ما عندناش في هاد ليكزيرسيس هذا، دونك هنا غادي يبقى زيرو. دونك هذا بالنسبه لي زومبلوا بالنسبه لاكتيف. دابا غنمشيو بالنسبه للباسيف، غنشوفوا عندنا لي ريسورس ستابل اللي هما شحال. لي ريسورس ستابل قلنا هما الكابيتال بروبر بلس لي ديت ا لونغ تيرم، دونك 352,000 زائد 59,000 اللي تخرج لينا 441,000. بالنسبة للباسيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون هو 100,000، نفس المونطون هو 100,000. باسيف سيركيلون اور ديكسبلواتاسيون معندنا حتى حاجة تبقى زيرو، بقينا لا تريزوري باسيف اللي هي 34,000 درهم. دونك 34,000 درهم. باش غنجمعو هادشي كامل لاكتيف مع الباسيف راه ضروري خاص يخرج ليا ليكيليبر، الا ما خرج ليكيليبر راك عندك شي غلط في التمرين. دونك بما انه خرج ليكيليبر دونك راه لا سيتوياسيون مزيانه. فاش كنكون درت هادشي كامل فتقريبا راني ساليت الخدمه، فقط كيبقاو ليا لي بارامتر دو ليكيليبر فينونسيير. اول بارامتر كنحسبو اللي هو لو فون دو رولمون فونكسيونيل. اش قلنا فون دو رولمون فونكسيونيل؟ هما لي ريسورس ناقص لي زومبلوا، صافو دير هاد لي ريسورس ناقص لي زومبلوا، يعني كالكولمون هي 414,000 ها هي ناقص 362,000 غتخرج لينا 49,000 درهم. هذا هو البارامتر الاول. البارامتر الثاني هو لو بوزوان اون فون دو رولمون جلوبال فونكسيونيل. اش قلنا؟ كنمشيو من هنا لاكتيف سيركولون اكسبلواتاسيون زائد لاكتيف سيركولون اور ديكسبلواتاسيون، ها هو اش كنقصو منه الباسيف سيركولون ديكسبلواتاسيون زائد الباسيف سيركولون اور ديكسبلواتاسيون، وكالكولمون تخرج لنا بحال هكا. هاد المونطو هذا 177,000 درهم زائد صفر حيت حنا عندنا زيرو، دونك هي 177,000 درهم. غادي نقصو منها 100,000 درهم اللي هو باسيف سيركولون ديكسبلواتاسيون، دونك غادي تخرج ليا 77,000 درهم. هذا هو لو بارامتر الثاني. بالنسبه للبارامتر الثالث بكل بساطه هو لو فون دو رولمون ناقص لو بوزوان دو فون دو رولمون، يعني داكشي اللي حسبنا الاول 49,000 درهم ناقص داكشي اللي حسبنا الثاني 77,000 درهم، اللي تخرج ليا هي ناقص 28,000 درهم. دونك هنا خرجت ليا نيجاتيف. فاش كندير هادشي كامل فبالتالي كيبقى ليا فقط واحد الكومونتير، حيت هذا راه موديول تاع لاناليز فينونسيير، دونك خاصك اناليزي هذيك لا سيتوياسيون اللي خرجت. دونك الكومونتير اللي نقدروا نعطيو بالنسبه لهاد لا سيتوياسيون هي كالتالي. دونك هنا لونتربريز ديسبوز ان فون دو رولمون بوزيتيف اللي القيمه ديالو 49,000 درهم. دونك بالنسبه للفون دو رولمون ها هو 49,000 درهم خرج بوزيتيف. دونك l'entreprise dispose un fonds de roulement positif, mais il ne lui permet pas de financer la totalité des besoins de cycle d'exploitation. Ça veut dire le besoin de fonds de roulement. Donc هنا خرجنا الفون دو رولمون بوزيتيف، ولكن واخا خرجنا بوزيتيف ما غاديش يقدر انه يفينونسي لينا السيكل ديكسبلواتاسيون، سا فو دير لو بوزوان دو فون دو رولمون. علاش ما غاديش يقد؟ حيتاش فاش حسبنا لا تريزوري نيت الفون دو رولمون ناقص البوزوان دو فون دو رولمون خرجت لنا نيجاتيف ناقص 28,000 درهم. دونك هنا الفون دو رولمون بحال هو لي ريسورس، والبوزوان دو فون دو رولمون هما لي زومبلوا، فبالتالي هنا عندنا لي زومبلوا كبر من لي ريسورس. دونك هنا عندنا واحد داكشي اللي خرجنا بيغ لي ريسورس قلال ولي زومبلوا كثار بزاف. دونك راه هو الفون دو رولمون بوزيتيف، ولكن ما غاديش يمكننا ما غاديش يتمكن من انه يفينونسي لينا هذاك الشيء اللي بقى من لو بوزوان دو فون دو رولمون، هذاك الشيء علاش خرجنا نيجاتيف. دونك لونتربريز دوا كوريجي سو بوزوان، خاصها تصحح هذا الاحتياج هذا عبر باغ لوغمونطاسيون دو فون دو رولمون، يا اما نزيدو من الفون دو رولمون سافو دير لي ريسورس اللي هما صغار دونك خاصنا نزيدو منهم، ولا او بيان نقصو من البوزوان دو فون دو رولمون. الفون دو رولمون عندنا كبير بزاف دونك خاصنا نقصو منه. دونك هذا هو الكومونتير بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا. دونك خاصنا نزيدو في الفون دو رولمون ولا نقصو من البوزوان دو فون دو رولمون. دونك الا بغيتي تبين للبروف بلي راك فاهم مزيان في لانتربريتاسيون باش ولا كيفاش تقدر انك تزيد في الفون دو رولمون ولا تنقص منه. دونك اولا الا عندنا انسوفيزون دو فون دو رولمون، يعني فون دو رولمون عندنا قليل بزاف، هو مرتبط عنده بزاف لي كوز.
أولًا كيفاش شنو هُما الأسباب؟ السبب الأول هو ان capital social فابي، دونك باش نصحّوا هاد الفond de roulement اللي هو ناقص، خاصنا نزيدوا من الفond de نزيدوا من الcapital social، ولا عندنا دي financements d'investissement mal étudiés، يعني كاين واحد الدراسة للاستثمار ديالنا أنها مال يعني عيّانة، ما عندناش واحد l'étude مزيانة للاستثمارات ديالنا، ولا الprélèvement trop banque trop important، يعني بالنسبة للا بنك كتقتاطع علينا بزاف د الفلوس، داك الشي علاش fond de roulement ناقص، ولا insuffisant de résultat يعني ما كنربحوش مزيان، دونك هادو كاملين أسباب كتخلي أن fond de roulement يكون ناقص، دونك نقدروا نكوريجيو هاد الfond de roulement أننا نزيدو من الcapital ولا نزيدو من الأرباح ديالنا، أوكي. أما بالنسبة إلا بغينا نقصوا من الbesoin de fond de roulement، un besoin de fond de roulement trop important، علاش يكون كبير بزاف؟ حيتاش الstock excédentaire، يعني كيكون عندنا stock كبير، دونك باش نكوريجيو خاصنا نقصوا من الstock، ولا كيكون عندنا كذلك السبب أنه des créances clients irrécouvrables، دونك هاد الشي السبب علاش كيكون fond de roulement كبير بزاف، دونك باش نكوريجيوه خاصنا ما نبق خاص يبقاو يرجعوا لينا فلوسنا، دونك الكليان اللي سلف ليهم خاصهم يبقاو يرجعوا لينا فلوسنا، ونعرفوا بالضبط لمن نبقاو نعطيو كريديات بالنسبة للكليون، ولا ان recours irrationnel au crédit fournisseur، يعني هذاك الكريدي اللي كنشدو مع الفورنيسور ما كنعرفوش كيفاش نستعملوه مزيان، دونك هادو كاملين أسباب تقدر كتعاوننا باش إلا كان عندنا fond de roulement insuffisant ça veut dire قليل، نقدروا نزيدوه عن طريق أننا نزيدو الcapital social، ولا إلا كان عندنا besoin de fond de roulement كبير بزاف نقدروا نقصوه à travers أننا نقصوا من الstock ونقصوا من الcréance بالنسبة للكليون، ونعرفوا كيفاش نستعملوا الكريدي تاع الفورنيسور. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله اللي غنشوفوا شي تمرين تاني اللي يكون plus avancé شوية فيه بزاف لي كا باش نتمكنوا مزيان من هذا البيلون فونكسيونيل، دونك نظن في هذه الله نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.